مساء الخير عليكم، والنهاردة حلقة مختلفة تماما. النهاردة بعمل لكم مجموعة فنانين وإعلاميين متضامنين مع الموقف العظيم مع الرئيس عبد الفتاح السيسي وتضامنه مع القضية الفلسطينية. يا ريت تشيروا الفيديو ده لجميع أنحاء العالم عشان يعرفوا المصريين واقفين وقفة جامدة مع إخواتنا الفلسطينيين. الإعلامي توفيق عكاشة. مساء الخير عليكم. نحن فخورون بالرئيس سيادة فخامة الرئيس عبد الفتاح السيسي لتضامنه مع القضية الفلسطينية، وبقول للنتن نتنياهو بس انا سخة يا اولاد، ده انت هتروح في 60 نصيبة. انت هتشوف ايام اسود من قرن الخروف. انا عندي ذكرين بط بيفهموا عنك يا نتن يا نتنياهو. اسمع نتنياهو، انت جحش. واحد بيقول لي انت ما بتقولوش حمار ليه؟ قلت له لا، اصل الحمار بيفهم وانت مش هتفهم الا بعد مليون سنة. فناننا الكبير كمال الشناوي، ايه رأيك؟ انا بحيي فخامة الرئيس عبد الفتاح السيسي لتضامنه مع القضية الفلسطينية، وبقول ان انت ضربت نتنياهو في مقتل، ده ضربة معلم. كل ده معاك يا سيادة الرئيس وورا خطاك، لأن الموقف ده موقف نبيل. الفنان عادل إمام، الله، ده كلام. هو يبقى مش فات، أنا عارف إيه اللي بيعمل الواد نتنياهو ده. ها؟ بتعمل إيه يا واد؟ عاوز تخرج الفلسطينيين من أرضهم؟ تجننت يا واد. إحنا بنحيي فخامة الرئيس عبد الفتاح السيسي، بنقول له أنت شيء طيب وشيء جميل. موقفك ده موقف عظيم، واحنا معاك يا ريس وتعيش مصر. الفنان حسن عبدين، خرب عليكم هتجيبوا الضغط. الولد اللي اسمه نتنياهو بيهددنا وعايز يضرب السد العالي ده عند امك، ده احنا ناكلك بسناننا. اللي يضرب السد العالي الليمبي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا بقول للواد نتنياهو إن الجريمة لا تفيد، وأنت بص إيدك شعر ودم، إن لغاية دلوقتي إحنا ما وريناكاش إلا وش التاني. لو وريناك بقى الوش التاني هناكلك بسناننا وهنقرقشك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الفنان الكبير محمود المليجي، أنت بتكلمني أنا يا فندي؟ طب وربنا وشرف المهنة اللي فوق كل اعتبار، احنا رجالة واقفين وقفة رجالة. انا بحيي من كل قلبي فخامة الرئيس عبد الفتاح السيسي، وبنقول له احنا معاك في كل حاجة تتخذها يا ريس، لان موقفك موقف نبيل. الفنان الكبير محمد صبحي، انا شخصيا فخور بالرئيس عبد الفتاح السيسي، لأن موقفه ده موقف نبيل فعلا، لا للتهجير. ده أرض فلسطينيين هيعيشوا فيها وهيموتوا فيها، وبإذن الله هتبقى أرضهم على طول، والإسرائيليين هيطردوا دردة الكلاب. الفنان عمر الشريف، انا مش عارف عقلية ايه اللي بيفكر بيها الواد نتنياهو، عايز يخرج الفلسطينيين من ارضهم. هي كانت ارض امك يا رح امك، دي ارض الفلسطينيين، واحنا واقفين معاهم بكل قلوبنا وبعزيمتنا، وباذن الله هترجع ارضهم ارض فلسطينية. الفنان الكبير محمود عبد العزيز، هوبا، لا مؤاخذة توفيق بيه، بدون لف ولا دوران وهات بالآخر. لا مؤاخذة يعني احنا لحمنا مر ما نتاكلش أونطة،
ونتنياهو لو قرب من هنا لا مؤاخذة هنقرقشه، لأن احنا لحمنا وعظمنا جبلي ما بيتقرقش بسهولة. الفنان الكبير سمير غانم: آه أنا بقول للواد نتنياهو بإذن الله هنديك خابور مغري، وبإذن الله هننفيك، لأن أنت مش هتقدر على المصريين، وبإذن الله فلسطين هتبقى حرة، وبإذن الله هياخدوا أرضهم، وهنقول لهم أنستونا. أمال إيه؟ الفنان صلاح عبد الله: تصدق توفيق؟ هتصدق ان شاء الله ان النهارده يوم هيه قوي. اي والله. والواد نتنياهو ابو دقه استحاله يقول للمصريين لا، لان لو قال لا هياكل فوق دماغه ولا ايه؟ الفنان الكبير